السلام عليكم، معكم الكوتش إلهام. اليوم غادي نجاوبكم على سؤال مهم جدا جاني من صديقة ديالي تتقول فيه أنا تنعاني من الخوف والخجل. تنشكرك أولا على السؤال ديالك لأنه مهم جدا. الخوف هو عائق كبير، هو اللي تيوقف بيني وبين تحقيق الأحلام ديالي. الإجابة على هذا السؤال غادي نقسمها لجوج ديال المراحل. في أول مرحلة غادي نتعرفوا على شنو هو هذا الخوف، وفي المرحلة الثانية غادي نشوفوا جميع تمرين بسيط جدا تخليني أنني نكتسب الشجاعة باش نحقق الأحلام ديالي ونجنب هذا الخوف اللي تيكون عائق. واخا الخوف هو واحد الشعور تيجيني في جوج ديال الحالات. إما ملي تنبغي نبدا شي عمل لأول مرة، خايفة من النتيجة، خايفة من المجهول اللي تيتسناني، أولا خايفة أنني نفشل، أنني نعاود نفس القصة ديال الفشل اللي مريت منه. باش نتعرفوا أكثر على الخوف، واحد المثال بسيط. عاقلين كنا ملي كنا صغار، حيت كنا تنشدوا شي حاجة سخونة أولا تنحطوا يدينا على العافية تتحرق، تنحسوا بالألم. شنو تنديروا ديك الساعات؟ تنحيدوا يدينا بالزربة. ديك الساعات هاد الشعور الطبيعي التلقائي بالألم جا باش يحضرني، باش يقول لي اتونسيون راه كاين واحد الخطر. تصوروا بان الحياه ديالنا هاد الالم ما كاينش فيها، كيفاش كانت غتكون؟ كذلك الخوف هو شعور لحظي عادي جدا تيكون عند الناس كاملين، تيجي فقط هاد الخوف كمنبه. انا بالنسبه لي هاد الخوف تنشبهه بحال واحد جي بي اس طبيعي. هاد جي بي اس اللي تيوريني الاتجاه اللي انا ماشيه فيه، تيقول لي اتونسيون راه الطريق راه خطا، راه ما تيمثلش الشخصيه ديالك، راه تيعرقل لك الطموحات ديالك. هاد الخوف تيحضرني، هاد جي بي اس جا باش يوجهني، باش يقول لي غيري الاتجاه ديالك نحو الطريق الصحيح. المواجهه ديال الخوف جايه بحاجه وحده، هي الفعل، لاكسيون. ما كاينش حل واحد اخر. هاد الخوف كاين، ما نخليش انه يبقى عايش معايا مده طويله. واخا انا خايفه ندوز لاكسيون، ما تهمنيش كلام الناس، ما تهمنيش شنو رد الفعل ديال الاخر، ولكن اللي تهمني هو انني عندي واحد الهدف باغا نقوم به، واخا خايفه نديرو. لان الفرق ما بين الشجاع والخائف هو ان الشجاع تيدير داكشي اللي بغا، واخا انه خائف رغم الخوف تيقوم بالعمل اللي بغا يقوم به. واحد التمرين تنقترحوا عليكم في 3 ديال الخطوات، تمرين بسيط ساحر بالنتائج ديالو، تنستعملو انا شخصيا يوميا والنتائج ديالو واعره. في 3 ديال الخطوات عمليه غادي تخليني ندوز دائما لاكسيون ونكتسب الشجاعه. اول خطوه هي الرياضه، ضروريه بزاف، ما يمكنش نستغنى عليها، لان دائما كيف ما كنا تنقولوا العقل السليم في الجسم السليم. ضروري نتنفس بعمق، ضروري نخلي الهواء يمشي في الجسم ديالي، ضروري نخلي الجسم ديالي منتعش، الدماغ ديالي منتعش باش الافكار ديالي تكون منتعشه وايجابيه. واخا التمرين الثاني او الخطوه الثانيه هي انني نغير القصه ديالي، حيت تنبغي نتخلص من شي حاجه كيف ما بغات تكون. شنو تندير؟ صافي ما بقاش صالحه ليا، ترميها، ما تنخليهاش معايا، ما تنبقاش نبكي عليها كل نهار ونشوف فيها. مثلا عندكم واحد التفاحه نسيتوها في الدار، قلبتوا عليها لقيتوها بانها خسرات، خماجت. واش التفاحه تشدوها وتحطوها فوق الطبله وتتبقاو كل نهار تبكيو عليها؟ تفاحتي خماجت ما يمكنليش ناكلها، هي دي تعفنات، كيفاش غندير نعالجها؟ اولا تتشدوها انكم تتشدوها التفاحه وترميوها في لابوبيل. كذلك الخوف ما صالحليش، تيعرقل لي الطريق ديالي، وانا عارفه بانه قبيح وبغى انني نتخلص منه. دونك رد الفعل نتخلص منه تو سامبلومون، نتخلص من الخوف نرميه في لابوبيل، تعني بانني ما نبقاش اصلا نهضر عليه. هاد الافكار السلبيه كلها اللي انا تنغدي بها هاد الخوف باش يكبر نهار على نهار ويكتف ليا يديا نهار على نهار، نسمح في هاد القصه نغيرها. هاد الكلمات السلبيه كلها اللي تنعاودها لراسي، بحال انا خايف انني نهضر قدام الناس، خايف انني نهضر في القسم، خايف ان الدراري يسخروا مني، ما عنديش ثقه في راسي، خايف انني نبدا بمشروع ونفشل فيه. هاد القصه كلها نبدلها بقصه ايجابيه. مثلا في الصباح ملي تنفيق شنو مولف انني تندير؟ ندخل عاده جديده عليا، مولف انني تنفطر، تنلبس حوايجي، تنمشي لخدمتي اولا مدرستي. نزيد عليها حاجه وحده اخرى زوينه، انني نفيق بكل ثقه ونقول لراسي بكل احساس انا اليوم نهاري ان شاء الله غادي يدوز زوين،
وفي الليل غادي نكون مفتخره براسي، نكلم نفسي بكل قوه ونقول لها انا تايق فيك نفسي، انا تنبغيك، انا تنقدرك، تنحترمك. هكا غادي نحس بواحد النشاط وبواحد الحيويه، نهار يدوز زوين. واخا الخطوه الثالثه مهمه جدا، انني نخلي راسي محاط بالناس الايجابيين، بالاصدقاء الايجابيين اللي تايقين فيا، اللي تيشجعوني باش نتقدم كل نهار ونحقق الهدف ديالي. خلاصه 3 ديال التمارين مهمه جدا. اول حاجه الرياضيه الرياضه عفوا. ثاني حاجه نغير القصه ديالي. وثالث حاجه نخلي راسي محاط بالناس الايجابيين. فوالا كان هذا واحد التمرين بسيط في 3 ديال الخطوات. المهم ماشي انكم تسمعوا هاد الحلقه وتخليوها كلام فقط عابر وتنساوه، ولكن انكم تدوزوا للتطبيق. هذا هو المهم عندي، انكم تدوزوا للتطبيق والاستمراريه. خصوصا تنصحكم ان هذا التمرين هذا ديروه على الاقل المده ديال 7 ايام. شوفوا رد الفعل ديالكم، خبروني بها. انا متاكده بان الا تبعتوا هذا التمرين كيف ما انا تبعته، كما تبعوه بزاف ديال الناس، غير الحياه ديالهم، خلاهم اكثر شجاعه، اكثر عمليه، تيدوزوا للفعل مباشره، باسكو ولات حاجه عاديه مولفين بها. تنذكركم بان الفرق ما بين الشجاع والخايف ان الشجاع تيدوز للفعل رغم الخوف ديالو. تقسموا معايا النتائج ديالكم، التجارب ديالكم، ملاحظات ديالكم في التعليقات باش الفائده تعم على الجميع. خليتكم على خير.